نلتقي اليوم أيها الأصدقاء في برمجة متميزة وهي التنسيق الشرطي. نحن سوف نستفيد مما هو موجود في التنسيق الشرطي. عندما يكون لدينا جدول نرى ما هو التغير. إنني عندما أحدد خلية من الثلاث أعمدة تتلون الخلايا المتجاورة، فإذا نحن اليوم سوف نتعلم كيف نستفيد من التنسيق الشرطي. لدينا خطوتان للتنفيذ. الخطوة الأولى تقول أن أي تغيير يكون في هذه الورقة شيت 1 تذهب الخلية المفعلة أو السطل المفعل وتسجل بالشيت 2، تذهب إلى الشيت 2 تمسح محتويات الشيت 2، تمسح محتويات خلايا الشيت 2 وتسجل بالشيت 2 بالسطل نفسه. آسف للانقطاع، نعود ونشرح البرمجة. الآن نحن عندما نقف على أي خلية من الشيت 1 تنتقل، لأن البرمجة تقول أي عملية تغيير موجودة في هذه الورقة التي هي شيت 1 تنتقل وتذهب إلى الشيت 2 وتحذف محتويات الشيت 2. طبعا تحتفظ بمكان الخلية أو بسطل الخلية المحددة بهذا المتغير يحتفظ بالخلية المحددة برقمها. ثم في الشيت 2 يتم كتابة رقم 1 للأربع خلية المتوافقة مع نفس السطر. لنلاحظ أنه في الشيت 2 تم تسجيل رقم 1 في السطل الثالث لأننا تم تحديد سطل. إذا انتقلنا إلى السطل الثاني نلاحظ البرمجة تنفذت، حذفت المحتويات وسجلت. لماذا يتم هذا التسجيل؟ لكي نستفاد من التنسيق الشرطي. التنسيق الشرطي نقول له للتنسيق الشرطي أن إذا كانت الإف تساوي 1 فإذا هذا السطر كله لونه أزرق. فإذا الإف الموجود بالشيت 1 له علاقة مساواة بما هو موجود بالشيت 2. فإذا نلاحظ أن هناك جميعهم صفر ما عدا السطر الأول، لا لأننا حددنا السطر الثاني. إذا تم تحديد السطر الخامس لاحظ كلهم يأخذون القيمة صفر ما عدا السطر الخامس لأننا تم تحديد السطر الخامس. فإذا التنسيق الشرطي وهي المرحلة الثانية. المرحلة الأولى هي عملية تخاطب بين الخلايا المتغيرة في الشيت 1 إلى ما تم تسجيله بالشيت 2. أما الخطوة الثانية هي عملية التنسيق الشرطي. نلاحظ التنسيق الشرطي ماذا يسجل لنا؟ يسجل لنا هذا التنسيق أنه إذا الخلية F2 لا تساوي الصفر فإذا المجال من A2 ل C2 يأخذ تنسيق الأزرق. والوضع مشابه لكل الخلايا، لكل التنسيقات التي هي موجودة في السطر الخامس. لنلاحظ السطر الخامس ما تم تسجيله إنه يقول الF5 إذا كانت لا تساوي صفر فإذا المجال من A5 ل C5 يلون لون أزرق. في هذه الحالة نحن أخذنا المطلوب أننا عندما نحدد أي سطر موجود، أي خلية موجودة بالشيت 2 تذهب مباشرة بالشيت 1 تذهب مباشرة إلى الشيت 2 وتسجل
1 1 1 ل4 أعمدة، وهذا التغيير الموجود هنا مربوط مع التنسيق الشرطي الذي يعالج العلاقة التي تقول التي تقول إذا if 3 لا تساوي الصفر فإذا اذهب ولون الخلايا من أي 3 ل 6. انتهينا من هذه البرمجة، إنها عبارة عن تنسيق غير موجود في الإكسل بشكل مباشر، تم برمجته زيادة على أن يكون البرنامج الذي نستخدمه متخصصا ومستفيد من الميزان. نلتقي غدا ببرمجة جديدة مفيدة لكم إن شاء الله.